Bonsoir, alors مثل هاد لا فيديو باش نفسر لكم différents types de masques اللي كاينين. اخترت شي وحدين باش هكا يمكن لكم تشوفوا اكزاكتومون كيفاش عاملين وكل واحد ليش كيصلح. alors pour commencer عندنا البافيت اللي شحال الناس بون كتعرفوها كورامون كوم الكمامه. alors ça c'est ce qu'on appelle les masques chirurgicaux. alors les masques chirurgicaux هادو خصنا نعرفوا باللي كتلبس بيان سور هاد لا بارتي اللي بيضاء هي اللي كتكون داخل، وهاد اللاستيك اللي هنا واللي هنا كيتقبطوا au niveau ديال الودنين. الوغ هادو شنو هو لو رول ديالهم؟ هادي كتحفظ لونفيرونمون، يعني فاش كنعملها لا بيرسون اللي كتكون لابساها ما كتخليش داك لي غوتليت ديال مثلا اذا عطس ولا سعال ولا في التنفس، ما كتخليش اذا كان السيد او السيده مرض داك لو فيروس يخرج من عندهم فيغ ليكستيريور، يعني هي كتبروتيجي من داخل لا برا. خصني نعرف باللي هاد لي ماسك باغ اكزومبل فلازي راه عندهم عادي كيلبسوهم كل نهار. علاش؟ لان كل واحد كيحفظ واحد اخر من الفيروس ديالو، يا كان لا غريب يا كانت فيه اي مالادي اللي تكون ترانسميسيبل. دونك هادو خصني نعرف بلي لا دوري دو في ديالهم تقريبا ديال 3 ساعات، يعني خصني نلبسها. منين نلبسها خص هاد لا بارتي هادي تجي فوق المنخار وتهود هاد لا بارتي هنايا حتى المونطون حتى لتحت الفم باش تكون مركب مزيان. ما صلاح الوالو نعمل واحد الكمامه بحال هادي، وشحال الناس كيلبسوهم كيعملوهم تحت مناخرهم كيخليوهم غير فمهم، بعد ملي كيجيو يهضروا كيهبطوهم كيعملوهم او نيفو دو انقوم، داكشي راه ما صلاح الوالو. الكمامه خصني منين نعمل الماسك ديالي يبقى فمي في قلبه ومناخري حتى هو باش تكون عندي اون بروتيكسيون مزيانه بارابور لي زوطر. وخصني منين نلبسها كنلبسها 3 زور من بعد كنسيبها، ومنين نجي نسيبها خصني نعملها في واحد الميكا ونشدها مزيان، واذا قدرت كاع نعملها في ميكا اخرى عاد نلوحها. علاش؟ باش اذا كانت انفيكتي وفيها شي فيروس ما كنضرش بها شي واحد اخر. دونك سا سي امبورطون. الوغ هادي كيف ما قلنا كتحفظ دو لانتيريور ا ليكستيريور. هادي نورمالمون اذا كان شي حد مريض خصو يلبسها باش ما يأذيش شي حد اخر. ودايوغ كيف ما كنعرفوا الاطباء كانوا كيلبسوها ملي كيمشيو قبل ما يكون الكورونا فيروس، ملي كيكونوا يعملوا شي شيروجي ولا لي دانتيست كيعملوها. علاش؟ باش هو كيكون فوق لو مالاد والتنفس ديالو ولا لي غوتليت دو ساليف ديالو ملي كيكون كيهضر ولا اي حاجه ما كيأذيش هذاك المريض ولا هذيك الجراحه اللي كامل. Après on a ce type de masque. alors هادو ربعه اللي كنوريكم بربعه بهم هما اللي كيتعرفوا ان طونك FFP2. خصنا نعرفوا بلي كاين 3 ديال الشكالات ديال لي ماسك FFP. كاين FFP1 هادوك ما حطيتهم لكمش وما نهضروش عليهم لان تو سامبلومون ما فيهم aucun type de protection par rapport le virus، يعني ما يحفظونيش باش ما يدخلش عليا لو فيروس. باغ كونط هادو سي لي FFP2. لي FFP2 عندهم واحد لا بروتيكسيون اللي كتوصل تقريبا واحد 94%. اذا كيحافظوا جوج الحاجات، كيحافظوا الانسان اللي مريض هذاك لو فيروس ما يخرجش لحد اخر وما يمرضش حد اخر، و او ميم طون كيحافظوا اللي كيكون لابسو باش اذا كان كاين شي حد مريض ولا في ان انفيرونمون اللي كاينين الناس بزاف وكاينه لون ريسبيراسيون شي بلاصه مشدوده وكاين شي حد مريض ما كيخلي كيفلتروا لك داك الهواء في 94%، يعني il protège aussi contre le coronavirus. alors واحد الحاجه مهمه ماشي غير تشوفوا هاد لا فورم، باغ اكزومبل كاينين دي كوك بحال هادو اللي كيتباعوا بويض ما فيهم والو، هادوك سوني با دي FFP2. خصكم تلاحظوا لاحظتوا راه كاملين بهم هنايا راه كيكون مكتوب فيهم. انا جو نو في با دو بوبليسيتي دوكون مارك، ولكن باش نبين لكم بلي كاملين بهم كيكون مكتوب فيهم FFP2. دونك هادو كيكونوا اسمهم يا اما FFP2 يا اما كيكون سميتهم N95. وحده سي لا دينوميناسيون اوروبيان واخرى سي لا دينوميناسيون امريكان. دونك كاملين بهم كيحفظوا اللي كيكون عاملو واللي ما كيكونش عاملو، وعندهم اي موين دو في تقريبا كيمكننا نبقاو عاملينهم حتى ل 8 ساعات. الوغ في الساعه اللي غادي نجي نلبسهم خصني نعرف باللي كاملين بهم عندهم هاد لا بارتي هنايا كي ميتاليك، هادي خصها تجي او نيفو ديال لوني، هادي كنعملها فوق المنخار وهادي كتشد لي فمي من التحت، وخصها تجي كلها قبطه لي مناخري وقبطه لي فمي. بيان سور هاد لي زيلاستيك يل سير باش يتعملوا مورا الودن. وخصني نعرف باللي ملي كنجي نعمل الماسك كنغسل يدي كنعمل لو ماسك، ملي كنزول لو ماسك خصني هاد لو ماسك نعملو في ان ساشي ونشد عليه، لان هاد لا بارتي اكستيريور دائما ديال لو ماسك لا بارتي اللي كتكون اون كونتاكت مع الهواء اللي توجور كونسيديري كوم اون بارتي كونتاميني. دونك خصني نهزها ونخبعها. حتى اذا كانوا عندي بليزيور ماسك عمري ما نخدم ان ماسك وداك الساعه هذيك اللي عملته منين نرجع نعاود نخشيه مع اخرين، لان جو ريسك دو كونتاميني اخرين اللي عندي في الدار. اذا دائما لو ماسك اون فوا كنلبسو كندوز 8 الساعات ديالي صافي، هذاك اللي نورمالمون ا اوزاج اونيك وما يمكنليش نخلطو. حتى اذا كنت غادي نعملو نعاود سادير لو ماسك خصني دائما يبقى انتاكت لا من ناحيه ديال لا فورم ديالو ولا لا تيكستور ديالو. Puis on a les FFP3. alors les FFP3 هما اذا لاحظتوا كاملين بهم مكتوب فيهم FFP3 هادو.
الوغ بالنسبه للوانات وبالنسبه لا كولور ديال لي زيلاستيك وداكشي كاين بعد لي سوسيتي في لوروب اللي كيكونوا شاك كولور ديال ليلاستيك فو دير واش اف اف بي 3 ولا اف اف بي 2. هنايا اكطويلمون نو اكطويلمون كاين شي وحدين يقدروا يكونوا دي ديفيرونت كولور كل واحد اف اف بي 3 اخر اف اف بي 2. دونك هاد لي اف اف بي 3 ايزون واحد لا فلتراسيون اللي زايده واصله ل 98%. ils ont واحد la texture qui est شويه زايده على اخرين و une durée de vie aussi qui est supérieure. alors واحد الحاجه مهمه خصني نعرف بلي ملي كنعمل هاد لي اف اف بي جو دوا اتر سور بلي مركباهم كوريكتومون. علاش؟ لان premièrement هادو en étant plus filtrant il demande واحد ليفور في لا ريسبيراسيون لان في الاول ملي تعملوهم تقدروا تحسوا بلي شويه مضيقين لكم. خصكم تصبروا شويه من بعد كتسانس لا ريسبيراسيون بها مي il faut faire un effort. دونك الناس اللي عندهم المشكل ديال التنفس ça va leur coûter vraiment de respirer avec. دوزيامون ما نخليش واحد البلاصه فيها لا فويت يعني ملي نكون لابس لو ماسك خصني نلبسو كوريكتومون وما نخليش واحد البلاصه كيدخل لي منها الريح. علاش؟ لانه اذا خليت واحد البلاصه اللي هو كيدخل منها فيو كو انا غنكون عامل لو ماسك وغنعمل واحد ليفور بور ريسبيري جو ريسك بداك ليفور اللي غادي نعمل لا بارتي اللي اني با بروتيجي ندخل منها دي بارتيكول كبارين اللي غيدخلوا لي من داك البلاصه بار لا فويت. دونك فوالا حاجه اخرى خصكم تحديو فين عاد تشريو لي ماسك ديالكم. يعني جو سي كيا دي ماسك اللي كيتباعوا في لي دروغري غير معلقين. جو سي كو كاين لي ماسك اللي كيتباعوا بطريقه عشوائيه. واحد لو ماسك اللي الي اكسبوزي ما ملويش ما حديش في واحد الكارطون في واحد البلاستيك. خصكم تعرفوا بلي ان ماسك كي اكسبوزي راه هذاك مرض لان عتلبسوه راه ما عرفش لا كونتيتي دو بارتيكول والميكروب اللي غيكون لاصق فيه. اذا لا بيرسون اللي غتاخذوا من عندها لو ماسك خصو يكون ان ماسك اللي ملوي في ان ساشي واللي غادي يجبدوه لك من واحد البلاصه نقيه واللي يكون ابار ماشي اكسبوزي. اذا كانوا دي ماسك اكسبوزي هكا غير منزلين هادو سي با دي ماسك ا يوتيليزي. هادو سي دي ماسك ديكسبوزيسيون يوري لكم لا فورم ايتو.